अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। फिजा से रब्ता हो चुका है ना? जी ठीक है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वातुन निसा सदक़ातिहिन्ना निहला फ़इन तिब्ना लकुम अन शैइन मिन्हु नफ़्सन फ़कुलूहु हनीअम मरिया। सूरह निसा आयत 5। لقد تكلمت في الدرس الماضي عن محتوى هذه الآية بشكل عام، وسأواصل الحديث الآن من خلال بعض المراجع اللغوية والتفسيرية. मैं गुफ्तगू कर चुका हूँ पहले। अब मैं जो लुगत के और तफासिर के हवाले मेरे सामने हैं उनके हवाले से बात को आगे बढ़ाता हूँ। अक्सर तफासिर में ज़्यादातर मुख्तलिफ अल्फाज की बहस है, जिनमें नेहला, तिबना, اقتصر معظم التفاسير على بيان المعاني اللغوية لكلمات نحلة، طبنة، هنيئا، مريئا. هذه هي الكلمات الأربع التي تم التركيز عليها في شرح هذه الآية. إن معنى نحلة الذي ذكرته تتفق عليه جميع كتب اللغة والتفاسير تقريبا، وهو الأداء بطيب خاطر، كما أنه الفرض أيضا. لذلك فلا داعي لإعادة تلك المراجع اللغوية ها هنا. अता और फर्ज दोनों माने नेहला में पाए जाते हैं। अन्नहल शहद की मक्खी को भी कहते हैं। النحلة، العطاء، الفرض. والنحل هو الحشرة المعروفة التي تجمع العسل. والحروف نون حاء لام مشتركة فيهما. बाकी सब वही हैं जो पहले बातें हो चुकी हैं। लिसान अरब ने भी यही मज़मून बयान किया है। والأمور الباقية هي ما ذكرتها مسبقا، وقد ذكر الموضوع نفسه في لسان العرب أيضا، أي ذكر فيه المعنيان المذكوران. लिसान अरब ने वही दोनों बातें लिखी हैं। महर को नेहला के तौर पर देना, كما ذكر فيه معنى آخر بشكل مختصر، وهو أن المهر سمي نحلة، والنحلة هي ما لا يرغب صاحبها في مقابلها شيئا، أي أن النحلة فريضة وعطاء نابع عن طيب الخاطر كهدية، لا يهدف صاحبها إلى تسلم شيء مقابلها. बाकी सब लुगत की किताबें और तफासिर إن جميع كتب اللغة الأخرى والتفاسير تحوم حول هذه النقطة نفسها، وملخصها أن النحلة هي العطاء والفرض، أي ذلك المال الذي يعطى كفرض وهدية. अब हनीयम मरिया पर गुफ्तगू हुई है बहुत, और ये वो आम मानी हैं जो उर्दू में राइज हैं, रश्ता पश्ता, शौक से। بعد هذا هناك بحث حول كلمتي هنيئا مريئا، حيث تتضح لنا معانيهما باللغة الأردية، وهي الأكل المفرح لطبع الإنسان والنافع الذي يسهل هضمه ويكون مفيدا للبدن ويمنح الفرحة للروح أيضا. هذا هو ملخص ما ورد في القواميس، فقد تناول بعض اللغويين هنيئا مريئا كلمة كلمة، وبعضهم قدموا معانيهما بصورة جامعة. فقد ورد في المفردات للإمام الراغب: الهنيء كل ما لا تلحق به مشقة
ولا تعقبه وخامة، وأصله في الطعام، يقال هنئ الطعام فهو هنيء. और लिखते हैं कि हनीय मरिया के कलिमात खाने और पीने वालों के लिए बतौर दुआ भी इस्तेमाल होते हैं. ورد في قاموس آخر أن الكلمتين هنيئا مريئا تستخدمان للدعاء للآكلين والشاربين، ومعناهما أن يكون طعامهم وشرابهم سائغا لهم سريع الهضم نافعا غير ضار. هنأ الطعام أعده جيدا. का मतलब है कि खाना उसे रास आया और अच्छा लगा. هنأ الطعام الرجل أي أعجبه واستحسنه. हनाहू का मतलब है उससे खिलाया. हना ताम खाना बिगड़ गया हो तो उसे ठीक किया जाए, उसको कहेंगे ठीक करने को हना ताम कहेंगे. وهنأه أطعمه، وهنأ الطعام أصلحه إذا كان قد فسد، وهنأ الطعام جعله صالحا للأكل. मरा की बहस में ज़्यादातर गले से उतरने مريئة. كتب الجميع في بحث كلمة مرأة أنها تحتوي على معنى المرور من المريء، أي أن يكون الطعام جيدا ثم يمر بكل سهولة ومن دون أدنى مشقة من المريء. ومعنى مرأة ساغ من غير غصص، أي استطاب ولم تكن غصة في الحلقوم. इसकी शान नज़ूल भी एक बयान की गई है. तफसीर साफ़ी में लिखा है फ़कुलूहु हनीअ मरिया साइगम. ذكر في التفسير الصافي سبب لنزول هذه الآية كما يلي: فكلوا هنيئا مريئا سائغا من غير غص. وربما يفرق بينهما بتخصيص الهنيء بما يستلذه الإنسان، والمريء بما يحمد عاقبته. इंसान लज्जत पाता है और मरी वो चीज़ है जो अंजाम कार अच्छी हो. रवायत में आता है कि लोग इस बात को गुनाह समझते थे कि कोई शख्स अपनी बीवी को जो कुछ दे चुका है वो उसे वापस ले. ورد في رواية أن الناس كانوا يعدونه من الإثم أن يسترد أحد شيئا مما أعطاه لزوجته. وهو ما ذكرته أمس أيضا، أنهم كانوا يترددون في استرداد الهدية التي أهدوها لأنه كان يعد سيئة في الإسلام. والآن هناك بحث آخر، وهو من المخاطب في هذا الأمر. عند قتادة والزجاج والنخعي وجه الخطاب إلى الأزواج الرجال لأن السياق أيضا يخاطبهم، والآخرون يقولون إن الخطاب موجه إلى أولياء النساء، وذلك لأن العرب لم يكونوا يدفعون لنسائهم مهورا، كما أنهم يهنئون من ولدت لهن البنت بطريقة تتضمن طعنا وشماتة. لا جدوى من هذا البحث لأن الأمر واضح، وهو أن المخاطبة هو المجتمع والأزواج أيضا. وروي عن الحضرمي أنه إذا زوج أحد أخته بأحد وتزوج بأخته فلم يكن أحدهما يدفع معظم مبلغ المهر. وهذا الأمر لا يزال شائعا في باكستان والهند أيضا، وهو ما يسمى بالزواج البديل أو نكاح الشغار، وأضراره كثيرة. ولقد نهى عنه النبي صلى الله عليه وسلم، حيث إنه طريقة للتنصل من أداء المهر أيضا. كانوا يقولون إن عائلة زوجت بنتها في الأخرى التي زوجت بنتها في العائلة الأولى، فلا داعي لأداء شيء لإحدى العائلتين. ينافي هذا الطريق المعنى الكامن في المهر، إذ هو حق من يتم زواجها، فليس المهر حق العائلة ولا حق ولي، بل هو حق المرأة. لذلك قيل: فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه أو استخدموه، فليس لأحد الحق فيه غيرها، حيث يستطيع أن يتصرف به أو أن يلغيه. اللهم إلا إذا كان الولي يتمتع بإذن عام من قبل من يكفلهن أو من قبل بناته، وذلك لأن تعامله معهن
ينم عن المحبة والثقة المتبادلة، حيث تقول الفتيات: إننا نقبل كل ما يقرره ولينا. ففي هذه الحالة يسمح للولي بأن يقرر ما يشاء، ولكن مع العلم أنه ليس حق الولي أساسا، بل هو حق المرأة، ولا ينتقل إلى الولي إلا بالقدر الذي تأذن له المرأة به. अब फ़िक़ी बहसें जो उठाई गई हैं उनमें एक ये है कि क्या औरत महर वसूल هناك بعض الأمور الفقهية أيضا التي أثيرت في هذا السياق، ومنها: هل يحق للمرأة التصرف بمهرها قبل القبض؟ وهذه قضية دقيقة جدا، وهي أن تقترض المرأة مبلغا واضعة في حسبانها أن المهر واصل إليها لا محالة، وأنها ستسد الدين عند تسلمها المهر. أثار الفقهاء هذا الأمر وتساءلوا عن جواز ذلك من عدمه. فأفتى بعض الفقهاء بجوازه وقالوا يمكنها أن تتصرف به قبل القبض أيضا، والبعض أفتى بعدم جوازه كما قالوا أيضا: لو تركت المرأة بطيب الخاطر مطالبة زوجها بأداء المهر سقط عنه أداؤه، ولكن هذا الأمر مختلف فيه، لأن بعض الفقهاء لم يقبلوا، لأنهم قالوا: كيف تمكن معرفة ما إذا كانت قد تركت المطالبة بالمهر بطيب خاطر، أم أنها تركته نتيجة ممارسة الزوج الضغوط عليها، أم أنها فعلت ذلك نظرا إلى عدم رغبة الزوج في أدائه فأرادت بذلك التخلص من هذه القضية. لذلك فلا بد أن يتم البت في هذا الأمر من خلال قرار القاضي، وللمرأة خيار مطالبته متى شاءت حتى لو كانت قد قالت لزوجها بترك مطالبته، وعليه فإنها تستطيع إعادة طلبها متى شاءت، وهذا ما بته القاضي شريح في قضية مرفوعة عنده. इसकी एक मिसाल काजी शुरैह की अदालत में होने वाले एक मुकदमे की सूरत में दी गई है। इमाम शाबी कहते हैं कि काजी शुरैह के पास يقول الإمام الشعبي إن امرأة جاءت مع زوجها عند القاضي شريح وطالبت باسترداد هديته، والمراد من الهدية هنا المهر الذي قالت عنه إنه لا بأس بأن يبقيه الزوج عنده. فأمر القاضي شريح الرجل بإعادة العطية، فقال الرجل: قال تعالى: فإن طبن لكم عن شيء، أي لو رددنا إليكم جزءا من المهور المدفوع لهن فاستخدموه. فقال القاضي: لو كانت قد أعطت لك هذا الجزء بطيب خاطر لما طالبت باسترداده، فإن المطالبة باسترداده تدل على أنها لم تمنحه بطيب خاطر. वापसी का मुतालबा करना साबित करता है कि दिली खुशी नहीं थी। हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने काजियों को लिखवा भेजा था कि बाज़ दफ़ा औरतें दिली खुशी से لقد كتب عمر بن الخطاب رضي الله عنه إلى جميع القضاة أن النساء أحيانا يتركن جزءا من مهورهن بطيب خاطر، وأحيانا أخرى بخوف وإكراه، لذلك فمن حق المرأة استرداد هذا الحق متى أرادت ذلك. इसे सरसरी तौर पर रद्द नहीं कर सकता कि चूंकि औरत ने कह दिया था कि ले लो। ومعنى ذلك أنها إذا أرادت استرداده فهناك احتمال أنها لم تكن قد أعطته بطيب خاطر، لذلك على القاضي ألا يرد هذه القضية بحجة أنها كانت قد أعطت هذا الجزء بطيب خاطر حتما. جاء عند الخليفة الأول رضي الله عنه أحد صحابة المسيح الموعود عليه السلام وقال له أن زوجتي قد أعفتني من أداء المهر وأبدى فرحة كبيرة. سأله الخليفة الأول رضي الله عنه
هل كنت قد دفعت إليها المهر ثم ردت به إليك؟ لا، بل خلال الحديث قالت لي إنها تعفيني من ذلك. فقال رضي الله عنه: ليس هو بالطريق الصحيح، بل الصحيح هو أن تؤدي لها المهر بالكامل، ثم إذا ردت به إليك فلا بأس في ذلك. فذهب فرحا مسرورا واستقرض من أحد وأعطاه زوجته وقال لها: هذا هو مهرك، والآن يمكنك أن ترديه إلي. فقالت: لماذا أرده إليك؟ ارحل من هنا. جاء هذا الصحابي إلى الخليفة رضي الله عنه ناكسا رأسه وأخبره بذلك وسأله عما يجب عليه فعله الآن. على أي حال، لقد أخبر الله تعالى بجميع الأمور الدالة على الفرح وطيب الخاطر، فيمكننا أن نقدر هل قالت المرأة قولها بطيب خاطر أم أنها يائست من تسلم مبلغ المهر فقالت: أعفيك من أدائه. انظروا كيف حفظ القرآن الكريم حقوق المرأة بكل دقة. هنا يتناول حضرته رحمه الله بعض الكلمات الواردة في مقتبسات من كلام جلال الدين السيوطي، وقال عنها أنها أمور ذكرت سابقا وليس هناك شيء جديد. हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने महर की तायीन और उस ज़माने में जो रिवाज था उसके मुतालिक لقد أثار الفقهاء بحثا آخر هنا، وهو كم يجب أن يكون مبلغ المهر. لقد قال المسيح الموعود عليه السلام عن مقدار المهر نظرا إلى ما كان سائدا في ذلك العصر: إنها لعادة فاسدة في بلادنا أنهم يقررون مبلغ المهر رئاء ب100,000 روبية، بينما تكون نيتهم خلاف ذلك، إذ لا يكتبون هذه المبالغ الطائلة إلا تخويفا للرجل حتى تتم السيطرة عليه، ما يؤدي إلى نتائج فاسدة. فلا ينوي أهل المرأة قبض المهر ولا ينوي الزوج دفعه. أرى أنه لو أثير النزاع حول هذا الأمر فلا ينبغي القرار بأداء مبلغ المهر المقرر ما لم تثبت نية الرجل أنه رضي به بطيب خاطر، وعند ثبوت خلاف ذلك يجب تعيين المهر نظرا إلى استطاعة الرجل وبالمعروف السائد، وذلك لأن الشريعة والقانون لا يتبعان سوء النية. फैसला है हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम का। अब सवाल ये पैदा होता है فهذا هو القرار الهام للمسيح الموعود عليه السلام. والآن بقي السؤال: هل كان الرجل قد أدى المهر بطيب خاطر أم لا؟ وهذه النقطة الجديدة التي أثيرت هنا هي عبارة عن تفسير لطيف لكلمة نحلة لم يفطن إليه أحد قبله، कि उसने अपनी दिली खुशी से दिया था, यानी महर का तकर्रर। إذ تشير نحلة إلى أن أداء المهر يجب أن يكون بطيب خاطر، وعليه فيجب ألا يكون تعيينه تأثرا بالتقاليد السائدة أو رئاء الناس، بل يجب أن يكون قد قبله بكامل الرضا وبطيب الخاطر. वो रिवाजी या दिखावे के महर जो बाज़ कौमों में राइज हो जाते हैं, इसलिए कि कुछ فهذه نقطة هامة جدا أثارها المسيح الموعود عليه السلام، وهي تتلخص بأنه يجب التأكد من ألا يكون المهر قد عين تحت تأثير التقاليد أو رئاء الناس، وهو مروج في بعض الشعوب حتى لا يجرؤ المرء على تطليق زوجته ويظل خاضعا لعائلة الزوجة. فلقد حفظ الله تعالى حقوق المرأة وراعى جانب رغبتها القلبية ورضاها في تركها جزءا من مهرها. كذلك صان المشترع حقوق الزوج أيضا، حيث اشترط رضاه القلبي أيضا. فهناك كثير من المهور الخيالية المبالغ فيها، وهي بمئات الألوف، لأنه لا توجد هناك نية لدفعها. أصادف أحيانا هذه المهور الخيالية المبالغ فيها عند إعلان بعض عقود النكاح، فأطلب أحيانا من أصحاب الشأن أن يقللوا من هذه المبالغ الطائلة لأنها تبدو فوق طاقتهم ويجعلوها مهورا حقيقية. يقول المصلح الموعود رضي الله عنه بهذا الخصوص: لقد حددت أن يكون مبلغ المهر هو دخل المرء من 6 أشهر إلى سنة كاملة. هنا يتساءل حضرته رحمه الله عن بقية المقتبس، ولعل الصفحات لم تكن متسلسلة. कहाँ ये? हाँ ठीक है, वो आगे पीछे हो गए सब।
इस दफा नंबर 13 नीचे चलनी जानी चाहिए थी। फरमाते हैं मुझसे कोई महर के मुतालिक मशवरा करे तो मैं ये मशवरा दिया करता हूँ कि अपनी 6 माह की आमद से 1 साल तक إذا شاورني أحد بصدد المهر فإنني أشير عليه أن يحدد مجموع مدخوله من 6 أشهر إلى سنة كاملة. وإن مشورتي مبنية على ما اشترطه المسيح الموعود عليه السلام في قوانين الوصية من تبرع العشر، وكأنه اعتبره تضحية كبيرة. لذلك أرى أنه لو خصص أحد عشر مدخوله بالإضافة إلى تحمله جميع النفقات الأخرى فهذه ليست تضحية عادية بل هي كبيرة، حيث وعد صاحبها بالجنة نتيجة لذلك. وهكذا سيكون كافيا لتحقيق أغراض المهر تخصيص مدخول سنة واحدة مهرا لزوجته، ويعادل ذلك عشر مدخوله طيلة 10 سنوات. बहुत काफ़ी है। मुराद ये है कि अगर एक खामन 1 साल की आमद देता है तो गोया वो 10 साल की आमद का 10वां हिस्सा देता है। المراد من ذلك أن الزوج إذا دفع مدخول سنة كاملة فكأنه يدفع عشر مدخوله ل10 سنوات، ويمكن أن يكون هذا المبلغ كافيا لمدة طويلة لامرأة وحيدة، وهكذا يتحقق الغرض من المهر. बस जमात अहमदिया का मसलक ये है, आगे फरमाते हैं कि महर ना इतना कम हो कि औरत के वक़ार के मुनाफी महसूस हो और शरीयत के एक अहम हुक्म से मजाक बन जाए, और ना इतना ज़्यादा कि उसकी अदायगी तकलीफ है। فمذهب الجماعة الإسلامية الأحمدية كما يقول المصلح الموعود رضي الله عنه يجب ألا يقل المهر إلى درجة يبدو منافيا لوقار المرأة ومكانتها، لأنه بذلك يصبح حكم هام من الشريعة أضحوك، ويجب ألا يزداد إلى درجة ألا يطاق دفعه. وبناء على ذلك فإن تحديد المهر بمجموع دخل الزوج من 6 أشهر إلى سنة واحدة معقول ومناسب. يجب ألا يغيب عن البال أن كلمات معقول ومناسب توجيه ونصيحة، وليس المراد منه أنه فرض على كل أحمدي أن يحدد مهره ما يساوي مدخوله ل6 أشهر على الأقل، ولا يجوز له الزيادة لأكثر من مدخوله لسنة كاملة. لا، بل تختلف الظروف باختلاف الناس كما تختلف مداخيلهم. فمثلا لو قيل لمليونير أو بليونير أن يحدد للمهر ما يساوي مدخوله ل6 أشهر أو لسنة كاملة لكان تكليفا بما لا يطاق. كما أن مثل هذا القول بالنسبة إليه ليس في محله، لأنني لم أجد من مقاصد المهر اعتبار المرأة وارثة لجميع عقارات زوجها الغني ومشاركة له في مدخوله لسنة كاملة، بل الذي يتضح من مقاصد المهر وما أفتى المصلح الموعود رضي الله عنه لسببه أو بالأحرى نصح هو أن تعيش المرأة بكرامة وألا تصبح بلا سند بعد الانفصال عن زوجها، أي إن لم يكن أبواها على قيد الحياة أو أنهما لا يستطيعان مساعدتها نظرا إلى ظروفهما. ففي مثل هذه الأوضاع يجب أن يكون لديها ما يطمئن قلبها بأن لديها شيئا من العقار أو المال فتستطيع أن تعيش بكرامة وحدها. أما فيما يتعلق بالأولاد فمسؤولية إعالتهم تقع على الزوج، وإذا كبروا فلهم الخيار العيش حيثما أرادوا، فليس من مسؤولية المرأة تأمين نفقاتهم. إذا أرادت المرأة إبقاءهم عندها أو أمرت دار القضاء بأن يبقى الأولاد مع أمهم نظرا إلى صغر سنهم ففي هذه الحالة أيضا تلقى مسؤولية النفقات اليومية على الرجل، وعليه فإنه لموقف سليم جدا أن يتم تخصيص المبلغ المساوي لمدخول سنة كاملة حتى يكون كافيا لها لمدة 10 سنوات تقريبا. لو أعطي للمرأة وحدها مدخول سنة كاملة فكأنما أعطيت نفقة 10 سنوات،
لأنها في هذه الحالة ليست مسؤولة إلا عن نفسها ولا تقع عليها أي مسؤوليات أخرى. على أي حال إنها نصيحة فقط، وتجب مراعاة هذا الأمر عند تعيين المهر، أي تجب مراعاة تحقيق هذا الهدف المذكور من المهر، والتساؤل فيما إذا كان المهر يؤدي إلى عيش المرأة وحدها بكرامة أم لا، وهل هو يناسب نظرا إلى الوضع المادي للرجل أم لا. إذا تم تعيين المهر بمراعاة هذين الأمرين فليس ضروريا أن يتم التقيد فيه بمبدأ مدخول 6 أشهر أو سنة. वो हक महर मुनासिब है कि नहीं, इन दोनों बातों के इंतजाज से जो फैसला हो. هكذا سيكون المهر المعين من قبل غني مختلفا عما يعينه فقير، ومهور البعض في هذه الحالة يمكن أن تندرج بحدود مدخول 6 أشهر أو سنة، وللبعض الآخر قد تكون أكثر أو أقل منها. بعض सूरतों में दूसरे हालात हैं जो फैसला कौन साबित होंगे, इसलिए كما أن هناك ظروفا أخرى يمكن أن تتحكم في الأمر، لذلك فهذه هي نصيحة فقط، ولا يلزم البتة أن تؤخذ قانون شريعة ويتشدد فيها، ولكن مراعاة الحكمة من وراء الأحكام والحفاظ عليها واجب على كل مسلم، وعلى كل زوج أن يعين حسب استطاعته مهرا لزوجته يكفيها للاستمرار بكرامة إن طلقت. फर्ज करें तलाक हो जाए तो तलाक की सूरत में उसके बाकायदा बाइज्जत सफ़ेद पोश गुजारे के लिए काफ़ी हो. يتعجب ريتشارد بيل في تفسيره كلمة صدقات حيث يقول कहता है सदाकात only here is usually taken as equivalent to mahar, bride price. अब लफ्ज़ ब्राइट प्राइस भी बड़ा बेहुदा सा लफ्ज़ है, बीवी की कीमत. أي كلمة صدقات قد استخدمت هنا فقط بمعنى المهر، ثم شرح المهر وقال برايد برايس، وهذا تعبير سخيف ومعناه ثمن الزوجة، في حين أننا وضحنا في شرح كلمة نحلة كما شرح أهل اللغة أنها هدية، وهي المهر الذي يدفع بطيب خاطر. खालिसतन तोहफे के तौर पर, तो अगर ये तोहफा है तो प्राइस नहीं हो सकती. इसलिए ومعنى نحلة هو العطاء من دون الأمل في الأخذ بالمقابل، أي أنها هدية خالصة، فإذا كانت هذه هدية لا تعد ثمنا لها فلا يمكن أن يسمى المهر ثمن الزوجة، بل هو فرض من الله تعالى. ويصدق معنى النحلة المذكور أي الهدية على الروح التي يدفع بها الزوج لزوجته شيئا، وكأن الله تعالى قد فرض على الزوج أن يدفع لزوجته شيئا بطيب خاطر من دون التطلع إلى الأخذ بشيء مقابله. فلو كان المهر ثمن الزوجة فهل يعقل أن يعتبر هذا المبلغ مقابلا لصحبة الحياة الكاملة وللعلاقات الزوجية طوال الحياة؟ بل الأمر الواقع هو أنه لو مضى على الزواج يوم واحد وقام الزوجان بالعلاقات الزوجية وجب أداء المهر كاملا، فكيف يمكن أن يعد مقابلا في هذه الحالة؟ هل هذا المقابل لليلة واحدة أم ل1000 ليلة؟ كيف يمكن اعتبار القضيتين أمرا واحدا؟ فلا يمكن أن يصح مفهوم المقابل مع هذا الموضوع. والمعنى الصحيح هو أن المرأة قدمت لرجل نفسها بكامل رضاها وبرضا وليها، فينبغي على الرجل الآن أن يقدم لها هدية، وأحيانا يلزم دفع نصف هذه الهدية حتى ولو لم يتم الزواج، فإنها هدية وفريضة في آن واحد، فإنها هدية نظرا إلى روح الدفع والمشاعر التي يتحلى بها الرجل، وقد فرضه الله تعالى نظرا إلى احترام المرأة، فيمكن أن ينطبق هذان المعنيان في آن واحد. والآن يحاول بيل هنا ربط هذا الموضوع باليتامى من دون أن يكون له أي علاقة بهم، حيث يقول कहते हैं the meaning will then be that the orphans are not to be defrauded of the dowry which would be ordinarily arranged for at the marriage.
هنا قد اقترف بيل فعلته المعتادة، حيث غير ترتيب الآيات، فيقول هذه الآية لا تناسب هنا بل تبدو أنسب في مكان آخر. أما مونغومري وات فيقول الصدقات not the usual mahar. The precise meaning here is thus uncertain, perhaps morning gift. वो रिवाज जो यहाँ अंग्रेजों में 1400 साल या 1300 أي أنه يريد أن يترجم أحد أحكام الإسلام ليثبت أنه التقليد نفسه الذي كان سائدا هنا لدى الإنجليز قبل 1300 أو 1400 سنة أو أكثر منها. Morning gift उस तोहफे को कहते हैं जो खामन Morning gift هي تلك الهدية التي كان الزوج يقدمها لزوجته صباح اليوم التالي من زواجه إظهارا لمحبته وعلاقته الودية معها. ففهم مونغومري وات من آية المهر كلها أن المراد منها تقديم هدية للزوجة في صباح اليوم التالي من الزواج كما يعمل به في اسكتلندا. इस बहस में कि कितना होना चाहिए, इसमें भी मुख्तलिफ आरा कायम की गई हैं। मुस्तशरिकीन ने भी ये बहस उठाई है कि कितना होना चाहिए। أما السؤال عن قدر المهر فقد اختلفت الآراء فيه، ولقد أثار المستشرقون أيضا هذا الموضوع، ولكن ليست عندي المراجع الآن. لم يذكر المستشرقون من آرائهم شيئا، بل اقتصروا على ذكر آراء الفقهاء، وسأقدم لكم هذه الآراء الآن وما اقترحوه من قدر المهر. وسأذكر مقتبسا من أحد هذه الكتب لتعرفوا ما تحويه كتب الفقه القديمة من توافه أحيانا. उनमें बात कैसी लग़्व बातें दाखिल हो गई हैं। आपके इल्म में लाने के लिए एक मैं हवाला आपके सामने रखता हूँ। वाक़या यह है कि फ़िक़्ह में पुराने ज़माने में फ़ुक़हा ने الحقيقة أن الفقهاء القدامى قد تجاوزوا الحدود وقدموا بعض الاحتمالات والفرضيات التي يستحيل أن يتعرض إليها الإنسان في حياته العملية، أو على الأقل لا يعقل حدوثها في ظروف الحياة المعلومة حتى الآن. ولكن الفقهاء حاولوا أن يسلطوا الضوء على كل زاوية وجانب من المسألة حتى لا يقول أحد أنه لم يتلقى ردا على هذا الجانب. لذلك فقد أدخلوا فيها بعض الأمور التي اتخذها العلماء وغير المسلمين أضحوكة في الأزمنة المتأخرة، بل دهشوا من اطلاعهم عليها وتساءلوا ما هذا الدين وما أغرب ما يفتي به، في حين لا يمت مثل هذه الفتاوى إلى القرآن الكريم ولا إلى الحديث الشريف بصلة، بل هذا هو نتاج تفكير هؤلاء الفقهاء. इन उलमा के दिमागों की पैदावार हैं। कुरान करीम ने इशारतन भी उनका जिक्र नहीं फरमाया, ना ही हदीस में उनका जिक्र मिलता है। अब मेरे पेश नज़र उर्दू तर्जमा महकमा औक़ाफ़ लाहौर 1967। أمامي الآن الترجمة الأردية لكتاب كتاب الفقه على المذاهب الأربعة، وقد نشرت وزارة الأوقاف بلاهور هذه الترجمة عام 1967. حوى هذا الكتاب آراء المذاهب الفقهية الأربعة البارزة المالكية والشافعية والحنبلية والحنفية، فهو كتاب جامع لهذه المذاهب الأربعة ويتناول موقف كل مذهب منها. وقد ترجم هذا الكتاب إلى اللغة الأردية. अब महर की बहस देखें क्या कहती है। वो माल जो उक़्दे निकाह के बाद। لاحظوا الآن ماذا كتبوا فيه من تعريف المهر، حيث قالوا هو مال يجب في عقد النكاح، يقال بالأردو عقد النكاح، أما في اللغة العربية فيطلق عليه عقدة النكاح. لذلك في بعض الأحيان يقرأ عقد النكاح مراعاة لعقدة النكاح باللغة العربية، ولكن الصحيح هو العقد. أما عقدة النكاح فمعناها إحكام أمور النكاح
وربطها. فتعريف المهر هو مال يجب في عقد النكاح على الزوج في مقابلة منافع البضع أو عوض عن دخول بشبهة. لاحظوا الكلمات المستخدمة في هذا التعريف حتى تعرفوا إلى أي مدى جال فكرهم وإلى أين وصل. لا أحد في وزارة الأوقاف يفكر أنهم يكتبون مثل هذه الأقوال في هذا العصر. وماذا سيفهم منها القارئ؟ يعني إذا كان أحد على علاقة مع إحدى النساء ثم إذا بطش بهما وادعى أنه كان يعتبرها زوجة بشبهة، وهي الأخرى لو ادعت أنها قامت هذه العلاقة معه بشبهة أنه زوجها، فلا تمكن إقامة أي حد عليهما، لأنه يكفيهما تقديم هذا المرجع من الفقه، ووفق قرار الفقه يؤمر الرجل بدفع المهر وتنتهي القضية. फिका का ये हवाला देंगे, खामद कहेगा मैंने बीवी के शुबे में किया था, बीवी कहेगी मैंने खामद के शुबे में किया था. وبما أن المهر في هذه الحالة لم يكن محددا، لذلك فهنا يجب أن يدفع مهر المثل، وسنرى لاحقا ما هو مهر المثل. أما الآن فأخبركم أن بعض العلماء قد أضافوا إلى بعض الكتب القديمة للفقه من عند أنفسهم أمورا لا تمت إلى القرآن الكريم بصلة، ولم يذكر عنها شيء في الحديث أيضا، إنما هي ما تمخضت عنه أذهانهم. ولكن مع الأسف الشديد تعد هذه الكتب الكريمة الأخيرة الفاصلة في كل موضوع في عصرنا الراهن، وهي أدخلت في مقررات المدارس والكليات وتقدم بصورة وكأنها تحتوي على أحكام الشريعة كلها والعمل بها اتباع القرآن والسنة بعينه. वही शरीयत है और उसके हर पहलू पर अमल करना गोया कुरान और सुन्नत के इत्बा के मुताबिक है। अब ये देखें दिमाग कहाँ कहाँ से कहाँ पहुँचा है माशाअल्लाह। शाफिया ने महर में उस माल को भी दाखिल किया है। لاحظوا الآن إلى أين وصل تفكيرهم. لقد أفتى علماء الشافعية بإعطاء المهر للزوج الذي حرم من العلاقة مع زوجته، أي أن المهر يمكن أن تعطيه المرأة للرجل أيضا. كيف ذلك؟ مثلا إذا تزوج رجل برضيعة ثم أرضعتها أمه فحرمت عليه هذه الرضيعة وتستحق مهر المثل، और वो महर मिसल की हकदार हो। अच्छा आगे सुनिए, महर मिसल की हकदार हो जाएगी। कैसा पेशदार उख्दा है जो उन्हें हल फरमाया है। قاموا بتقديم حل مسألة هي من أعقد المسائل عندهم، وتفصيل ذلك أن رجلا عقد النكاح على رضيعة من دون أن يحدد مبلغ المهر. कोई महर मुकर्रर नहीं हुआ। बाद में पता चलता है कि वो बच्ची उसकी दूध की बहन भी है। وعلم لاحقا أن الرضيعة أصبحت أخته بالرضاعة لأن أمه أرضعتها، ولا يجوز الزواج بالأخت من الرضاعة فحرمت عليه. فماذا ينبغي عليه فعله؟ قالوا تستحق الرضيعة نصف مهر المثل لأنه لا ذنب لها، وينال الرجل أيضا نصف هذا المهر، وكأن المهر يوزع هنا، ولكن لم يذكروا من يوزعه عليهما. महर बांटा जाएगा, देगा कौन ये नहीं पता चल रहा। किताबुल फ़िक़्ह उर्दू तर्जुमा महकमा औक़ाफ़ लाहौर। ये लिखते हैं कि अल-फ़िक़्हुल इस्लामी वल अदिल्ला तालीफ़ दक्तूर वहिया ज़ुहैली होगा, ज़ुहैली है या ज़हब। ورد في كتاب الفقه الإسلامي وأدلته للدكتور وهبة الزحيلي المطبوع في دمشق، وهو أحد علماء دمشق، يقول: وقال المالكية أقل المهر ربع دينار أو 3 دراهم فضة خالصة. يمكن أن نقدر كم كان الدرهم يساوي في ذلك العصر، لأنهم ذكروا أنها دراهم فضة خالصة، ولكن لا يعرف كم كان حجم الدرهم في ذلك العصر. ولا يفهم المراد من هذا القول وما يرمون إليه. لا يزال الدينار في الوقت الراهن عملة في بلدين من بلاد شمال إفريقيا وهما السودان وتونس، ولكن قيمة كل واحد منهما تختلف عن الأخرى. يطلب أمير المؤمنين رحمه الله عرض هذه القيم.
मगर इनकी वैल्यू अलग अलग नहीं है। क्या है आपने निकाली है ना, मैंने कहा तो दिखाएं। सूडान में 1.28 दिनार 1 पाउंड के बराबर, 1.28 दिनार فواحد और ट्यूनिस में 28 جزءا من الدينار السوداني يساوي جنيها استرلينيا واحدا، في حين يساوي 1.46 جزءا من الدينار التونسي جنيها استرلينيا واحدا. فلو كان المهر ربع دينار فسيعادل 30 بنسا. فهل سيكون هدية المرأة في الصباح التالي من الزواج على حد قولهم؟ لعل المرأة لا تترك كل هذه الهدية لزوجها، ولعلها تترك له منها 5 بنسات فقط. فعليه سيكون معنى هنيئا مريئا أن يأكل ويتمتع بتسلمه 5 بنسات. فماذا عسى أن يشتري ب5 بنسات هنا؟ سيحتفظ بها في جيبه. मकदार महर एक तो ये हो गई, दूसरी है शाफिया और हनाबिला के नज़दीक कम से कम हक महर कोई मुकर्रर। والقدر الثاني للمهر هو ما قدمه الشافعية والحنابلة، حيث قالوا لا حد لأقل المهر، وكل ما صح كونه مبيعا أي له قيمة صح كونه صداقة. لعل هؤلاء الفقهاء الذين قالوا بأنه لا حد لأقل المهر قالوا ذلك عند نظرتهم إلى نكاح النبي صلى الله عليه وسلم الذي لم يحدد للمهر مقدارا معينا يعطي ضمانا لزوجاته ويحفظهن. बाज़ फुक़हा ने इसको समझा, इसके मफ़हूम को, और उन्होंने कहा कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात के लिए। لقد فهم بعض الفقهاء هذا الأمر وقالوا لم تكن هناك حاجة إلى تحديد المهر نظرا إلى مكانة النبي صلى الله عليه وسلم، والسبب في ذلك أن الله تعالى قد أعطى زوجاته صلى الله عليه وسلم ضمانا بأنه لا يتركهن أبدا بلا مساعدة، لذلك لا يمكن إطلاق قدر المهر فيما يتعلق بالنبي صلى الله عليه وسلم. وصار هذا الوعد كمهر المثل من قبل النبي صلى الله عليه وسلم. وهناك دليل على صحة ما ذهب إليه الفقهاء، وهو أنه لما خير الله تعالى النبي صلى الله عليه وسلم أن يؤوي إليه نساءه أو يتركهن، فقد اشترط مع استخدام هذا الخيار بعض الشروط أيضا، حيث قال إذا سرحتكن فسأمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. इससे साबित होता है कि वो फक़हा बिल्कुल दुरुस्त कहते हैं कि हुज़ूर के ताल्लुक में किसी हक महर के मुअय्यन करने की कोई ज़रूरत नहीं थी। فلم تكن هناك حاجة في النبي صلى الله عليه وسلم إلى تعيين المهر، ولا يمكن قياس المهر على مهر النبي صلى الله عليه وسلم، فالذي أعطاه النبي زوجاته قل أو كثر لم يكن هو المهر، بل المهر المذكور هنا هو عبارة عن العلاقة مع ذات النبي صلى الله عليه وسلم وصفاته، فلم يذكر مقدار هذا المهر. مع ذلك كان من المستحيل أن يترك النبي صلى الله عليه وسلم إحدى زوجاته بلا مساعدة أو بلا سند أو في حالة العوز والحاجة. ये मुराद है और यही माकूल सूरत मुझे दिखाई देती है। बाकी फुक़हा की वैसे बेचारे मजबूर थे। هذا هو المراد وهذا الوجه هو المعقول عندي. أما فيما يتعلق ببحوث الفقهاء فكانوا مضطرين، ولعلهم أفتوا بذلك لأنهم كانوا يخافون من أنهم لو حددوا القدر الأدنى للمهر لكان ذلك مخالفا للمعمول به في نكاح النبي صلى الله عليه وسلم. هناك مثال مشابه لذلك يوضح المسألة أكثر. قرأ أحد الطلاب في درس الفقه أنه لو تسلق الطفل رأس أحد المصلين بطلت صلاته، فوقف أحد الطلاب وقال كان الحسنان رضي الله عنهما يركبان النبي صلى الله عليه وسلم في أثناء صلاته، فهل كانت صلاته أيضا باطلة؟ إنها أمور تدل على الجهالة، حيث يتعمقون في بعض الأمور دون ما سبب ويطيلون فيها. أما ما ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم فهو أن استغراقه في الذات الإلهية في صلاته كان شديدا لدرجة أن الأمور المذكورة لم تكن تؤثر فيه،
أو تخل بتركيزك. أما الفتوى الصادرة بهذا الخصوص فهي أيضا صحيحة، لأنهم يقصدون من ذلك أنه لو لعب الأطفال بالمصلي وركبوا على رأسه فأن له أن ينتبه إلى الله تعالى، بل سيهتم بالأولاد فحسب. لذلك فإن هذه الفتوى صحيحة، ولكن فهم هذه الفتوى أيضا يحتاج إلى النظر في المحل والمناسبة لصدورها. لقد ذكرت عدة أنواع للمهر، منها المهر المسمى وهو ما سمي في العقد أو بعده بالتراضي بأن اتفق عليه صراحة في العقد. هذا هو المروج عندنا، فلا يعلن عن أي نكاح حتى يذكر فيه المهر المسمى بالقدر المعين ويشهد عليه الشهود. لأنه عند حدوث النزاع تكثر المشاكل بدون هذا الشرط، فالمناسب في هذا العصر هو الالتزام بالمهر المسمى. ونص المالكية على أن ما يهدى للمرأة قبل العقد أو حال العقد يعد من المهر المسمى. أما مهر المثل فهو إذا لم يسمى المهر وقت إعلان النكاح فإن القاضي يحدده نظرا إلى ظروف الرجل والمرأة، وعليه فعند بعض الفقهاء ليس ضروريا تحديد المهر قبل الزواج، فإن حصل ذلك فسيقرر القاضي ما هو القدر المناسب للمهر نظرا إلى ظروف الزوجين، ثم يذكرون في تفاصيله ويقولون: عند الحنفية يجب عند تحديد مهر المثل مراعاة مال المرأة وجمالها وسنها وعقلها ودينها، فلو تباحثوا كل هذه الأمور في المحكمة فماذا عسى أن يكون موقف هذه المرأة المسكينة؟ لذلك فكما قلت إنها آراء قدمها الفقهاء حتى لا يبقى أي جانب دون أن يتحدثوا عنه، فصرحوا بالنظر والفكر الذي أخذ يبحث حتى الاحتمالات البعيدة جدا، فقدموا فتاواهم فيها، وهذا مثال آخر على ما قلت. हनाबिला के नज़दीक महर की तायीन के लिए इस औरत के तमाम करीबी रिश्तेदारों को कि महर को मद्देनजर रखा जाए। وحدد الحنابلة مهر المثل بأنه معتبر بمن يساويها من جميع أقاربها، ثم يقولون بأنه يجب اعتبار مهور أقارب المرأة من جهة أمها، ويؤكدون بقولهم اعتبار جميع أقاربها، فبعض قريبات المرأة قد زوجت بمليونير والأخرى بموظف عادي، وبعضهن كسدت تجارة زوجها، أي كان قد عقد القران ولكن بعد ذلك كسدت تجارته ثم تزوجت به، فهكذا لابد أن تكون المهور مختلفة. ولكن الحنابلة بقولهم هذا قد أوقعوا الناس في مصيبة، حيث يقولون يجب أن تجمع إحصاءات مهور قريبات المرأة من جهة أمها ثم تحسب النسبة المئوية لهن، وحسبها يجب تحديد مهر المثل لهذه المرأة. المهر المسمى أفضل منه 100 مرة، وهو منتشر حاليا عندنا لأنه ينهي النزاع حيث يعلن قدر المهر، وهكذا ينتهي الأمر. أما المالكية والشافعية فقالوا بأنه معتبر بمن يساويها من جميع أقاربها من جهة أمها وأبيها، أي يجب فحص مهور أقارب الزوجة وأقارب الزوج أيضا، ثم يتم القرار بعد النظر في تلك المهور كلها. الأمر واضح وسهل جدا، لماذا لا ينظرون إلى أوضاعهما؟ فإن الفقهاء تركوهما وانخدعوا بكلمة المثل، حيث خطر ببالهم أن يشركوا في هذه القضية كل من حولهم حتى يتحقق المثل. और मिसल बनाने की खातिर जरूरी है कि गिरदो पेश की मिसल को भी पेश नजर रखा जाए। फिर एक महर मुअज्जल कहलाता है और एक महर मुअज्जल कहलाता है। ثم هناك مهر معجل ومهر مؤجل، وهو مذكور أيضا في استمارة النكاح في الجماعة أيضا. يسأل حضرته رحمه الله إذا كان ذكرهما لا يزال في الاستمارة أم لا، فما هو المهر المعجل والمهر المؤجل؟ يجب أن تفهموا جيدا قبل توقيع هذه الاستمارة. لقد ضحك الدكتور كثيرا، لقد تأخر الموضوع كثيرا بالنسبة إليك، لذلك لا داعي للقلق. هذا الشاب الذي يصور الفضائية الآن واسمه نومي، هنا يسأل حضرته رحمه الله اسم أحد قائلا: وما اسمه؟
نعم اسمه خالد. ثم قال: يجب أن تسمع جيدا ما هو المعجل وما هو المؤجل. المهر المعجل هو ذلك المهر الذي يتم أداؤه فورا وقت النكاح، أو يظهر الزوج استعداده لأدائه عند المطالبة به. أما الذي يكون في ذمة الزوج عند الطلاق أو عند وفاة أحد الزوجين فهو المهر المؤجل، إنه من الأجل الذي يعني المدة. أما المعجل فهو من العجلة وهو الإسراع. إن الذين ترعرعوا هنا يقرؤون كلمة المعجل هكذا: المؤجل والمؤجل، يقرؤونها المعجل. لذلك يجب أن يكون هناك تصريح بالأمر كتابة ليتم الفرق بين المعجل والمؤجل، حتى لا يقول أحد بأنني قصدت المؤجل ويقول الآخر بأنني فهمت أنه المعجل. अब ये जो बाद में वफात के बाद आयद होने वाला किस्सा है, कहते हैं अगर कोई मर्द कहे أما فيما يتعلق بتعهد الزوجين بخصوص وفاة أحدهما قبل الآخر، كي يقول الرجل: إذا مت قبلك فستمتلكين جل أملاكي، وتقول المرأة بأنني إذا مت قبلك فستمتلك كل أملاكي، فإنه أيضا نوع من المهر المؤجل من قبل الرجل، ومعناه الذي يحدث لاحقا أو متأخرا. जो फिक़ा लिखी गई है उस पर भी मैंने हिदायत की थी कि इस पर नज़रसानी होनी चाहिए, हो रही है ग़ालिबन। لقد أوصيت بإعادة النظر في كتاب الفقه الذي أعد في الجماعة وتعمل اللجنة على مراجعته، ولقد وردت فيه أيضا بعض الكلمات التي تبدو أنها كتبت نتيجة للحيطة الزائدة. فقد ورد تحت البند 9 حول المهر: المهر منفعة مالية واجبة الأداء إلى الزوجة من قبل الزوج نتيجة النكاح. كيف يمكن أن تكون المنفعة المالية واجبة الأداء؟ إنه لأمر عجيب، بل هو ليس صحيحا لغويا. كان ينبغي أن يكون النص كالتالي: هو مال يجب على الزوج أداؤه لزوجته نتيجة النكاح. هذا هو التعريف البسيط جدا، إلا أنهم يحاولون إضفاء اللمسة العلمية، فيفكرون أن روح هذا العقد هو الانتفاع بالزوجة، لذلك أضافوا كلمة المنفعة وقالوا المهر منفعة مالية واجبة الأداء إلى الزوجة من قبل الزوج نتيجة النكاح. المنفعة لا تكون واجبة الأداء، بل إن الانتفاع قد تم من قبل الرجل. مع كل ذلك، لو كانوا يريدون إضافة هذا الأمر لكان بالإمكان إضافته بطريقة لائقة. على أي حال، هناك تفاصيل كثيرة وذكرت مراجع كثيرة من القرآن الكريم والحديث النبوي الشريف. المهر المسمى هو ما سمي في العقد بالتراضي، ويذكر عند إعلان العقد كما هو رائج في الجماعة الإسلامية الأحمدية الآن، بل نحن نشترط قبل إعلان النكاح أن يكون كل شيء مذكورا بشكل واضح، وذلك لأن عدم صراحته يؤدي إلى إثارة نزاعات كثيرة، كما أن جميع أنواع المهور غير المحددة أيضا تؤدي إلى تعقيدات كثيرة. لقد قدم الفقه الأحمدي للمهر المعجل التعريف نفسه الذي ذكرته قبل قليل، وذكر أيضا أنه المهر الذي يدفع فورا أو يصبح الزوج جاهزا لأدائه عند المطالبة فهو المهر المعجل. إنها أمور عجيبة غريبة لأن حدوثها مستحيل. إذا دفع المهر فورا فهو معجل، ولكن الذي لم يتم دفعه بعد فليس صحيحا وصفه بالمعجل. والسبب في ذلك أن ظروف الزوج قد تتغير إن لم تتم مطالبته بأداء المهر. فعلى سبيل المثال، إذا كان مقدار المهر 100,000 روبية موجودة عند الزواج وكان آنذاك مناسبا جدا، ولكن الزوج أفلس، إلا أن الزوجة بقيت صامتة من دون أن تطلب منه الأداء، فإذا طلبت الآن بعد إفلاسه أداء المهر فورا، فلا يكون الزوج قد احتفظ بهذا المبلغ في صندوق خاص حتى يعطيها فورا. إنها أمور خيالية وافتراضية، ويجب أن تصدر القرارات مبنية على الحقيقة. فإن المعجل هو ذلك المهر الذي يتم دفعه فورا وينتهي الأمر، وما لم يدفع بعد فهو غير محدد وغير معجل، بل هو المهر المؤجل. ثم
كتب بعد ذلك: إذا كان المهر معجلا فللزوجة حق المطالبة به في أي وقت شاءت. من أين أتوا بهذا؟ إن المرأة تستطيع المطالبة بمهرها متى ما شاءت، إنه حقها، فلا يمكن القول إنها تستطيع المطالبة بهذا النوع من المهر ولا تستطيع المطالبة بالنوع الآخر، لأن القرآن الكريم يعتبره فريضة، لذلك فللزوجة الحق بالمطالبة به متى شاءت. بما أن العلماء وضعوا كتاب الفقه المذكور بعد قراءتهم العبارات الفقهية الكثيرة، لذلك لم يتسنى لهم التعمق في هذه القضية، بل الحق أن كثيرا من التعقيدات قد ظهرت نتيجة التفكيرات الدقيقة للفقهاء أنفسهم. كما أنه ذكر في الفقه الأحمدي أيضا بعض الأمور الدقيقة، مثل لو لم يحدد المهر وقت النكاح ثم إذا حصل الطلاق أو مات الزوج قبل الزواج فليس واجبا أداء مهر المثل نصفه أو كامله، بل يجب توديع المرأة بإعطائها بعض الهدايا. إلى أين يتم توديعها؟ لم يتم توديعها من البيت إلى بيت زوجها، بل وقع الطلاق قبل ذلك، فكيف يتم توديعها في هذه الحالة؟ لقد وردت في كتبنا الفقهية أيضا أمور تدعو إلى التفكير، ويضحك الإنسان بشكل طبيعي سواء أورد مثل هذه الأمور المضحكة في كتب الفقه للآخرين أم في كتبنا أيضا. لاحظوا معي هنا، تتعلق القضية بوفاة الزوج قبل أن يتم توديع الفتاة من بيت والديها، فيقولون عنها بأن يعطى لها بعض الهدايا ويتم توديعها. إلى أين يريدون توديعها؟ هل تريدون توديعها إلى الآخرة؟ اتركوها في بيت والديها. ثم ذكر في هذا الكتاب الفقه الأحمدي نقلا عن الهداية تحت البند رقم 12: مهر المثل هو المهر الذي يعينه القاضي نظرا إلى أوضاع الفريقين عند النزاع بينهما، إذا لم يكن المهر قد حدد في عقد النكاح. ورد في الكتاب يقول صاحب الهداية شارحا هذا الأمر بأنه عند تعيين مهر المثل تجب مراعاة مهور النساء القريبات لها اللواتي يماثلنها في الجمال والأخلاق والعلم والعمل والعقل. إن لله وإنا إليه راجعون. أرسلوا إلى لجنة الفقه هذه فاكسا أن يسرعوا في مراجعة هذه النصوص، لقد عرقت خجلا من قراءتها. من سيرى جمال هذه المرأة ومن سيقرر بخصوص علمها ورجاحة عقلها؟ بعد تفقد كل هذه الأمور سيتم البحث عن المرأة المماثلة لها والمتزوجة في عائلتها، ثم يرى كم كان مهرها. فعند وصولهم إلى هذه النتيجة تحل القضية. إنها لأحاديث عجيبة غريبة، أرجو أن تصححوا هذه الأمور حتى تتماشى مع العقل، لأنها بهذه الحالة تؤدي إلى جعل هذه القضايا أضحوك في العالم كله. على أي حال، أليس كافيا ما تحدثنا به حتى الآن عن المهر؟ अच्छा जी, मेहर पे काफ़ी नहीं होगी बात। ये जो हक मेहर है ये पुराना रिवाज है, पैदाइश में भी इसका जिक्र है, जेनेसिस में, खुजात जजिस में भी इसका जिक्र है। المهر تقليد قديم ذكر في التكوين والقضاء، كما ذكر هذا الأمر في أماكن أخرى من الكتاب المقدس. وإنها ليست القضية أصلا، لأن جميع أهل الكتاب يؤمنون بطريق كان رائجا فيهم عن المهر وكان فرضا عليهم. وبما أن تعليم الإسلام أيضا نزلت من قبل ذلك الإله نفسه الذي أعطى لموسى عليه السلام تلك التعليم، لذلك اعتبر ذلك من الحقوق الأساسية للمرأة أن تقدم لها الهدايا عند زواجها حتى تستفيد منها إذا تركها زوجها. ليس هذا فحسب، بل هي بحاجة إلى هذا الدعم لسد بعض الحاجات التي تتعرض لها في حياة زوجها أيضا، لأنه لا يبدو مناسبا أن تمد المرأة يدها دوما لسد بعض حاجاتها اليومية، فلو تم أداء مهرها في البداية لكان كافيا لتسد حاجاتها إلى مدة طويلة، ويمكن لها أن تضع هذه المبالغ في عمل ما أو في التجارة من خلال زوجها أو بطريقة أخرى، كما أنها تضطر إلى تبادل الهدايا في المجتمع بشكل يومي، وبذلك يسهل عليها القيام بذلك جدا. तिजारत कर सकती है, खावंद की मार्फत या उसके अलावा, और रोज़मर्रा के अपने तोहफे देने हैं आज़ादी से पेश कर सकती है। बाज़ बच्चे बाप से ज़्यादा माओं से मांगते हैं, उनके पास कुछ होगा तो देंगी बेचारियाँ।
كما أن بعض الأطفال يطلبون الأموال والأشياء من الأمهات بدلا من الآباء، فلو كان عند الأمهات شيء لأعطينا الأولاد منه. لذلك فمن الضروري ترسيخ هذا الأمر، وهو أداء المهر بأسرع ما يمكن، ويجب ألا ينتظر أداء ذلك حتى الموت أو الطلاق، فيجب حث الأحمديين على أداء المهر في أقرب وقت ممكن. ويجدر في هذا السياق أن نذكر تصرفا غير مناسب أيضا، وهو أن بعض أولياء الأمر يقبضون المهر أولا ثم يزوجون البنت، وإنهم يطالبون بأداء المهر قبل الزواج بحجة إعداد جهاز المرأة. لذلك يقولون لصهرهم: إذا كنت تريد الزواج فأد المهر أولا لنعد بذلك جهاز العروس ونبعثه إليك معها. لا حاجة لإعطاء الجهاز، بل يجب أن يودعوا بنتهم بكل بساطة، ثم إذا أرادت المرأة لاحقا أن تشتري بمبلغ المهر شيئا فستشتريه بنفسها، وإلا فلا. أما تأمين ما يلزم البيت فهو من مسؤولية الزوج، فهذا التقليد أيضا غير مناسب، بل لا جواز له، ويجب أن يوضع الحد دونه في جماعتنا. ننتقل الآن إلى الآية التالية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. मैं ज़िम्नन बता दूं, पहले भी बता चुका हूँ कई दफ़ा, कुरान करीम की तिलावत से पहले आउज़ बिल्लाह पढ़ना फ़र्ज़ है. बिस्मिल्लाह. أخبركم هنا بالمناسبة، وقد ذكرت هذا الموضوع مرات كثيرة قبل هذا أيضا، أن التعوذ فرض قبل تلاوة القرآن الكريم. أما البسملة فتقرأ عادة إذا كانت القراءة تبدأ من بداية السورة، لأن البسملة هي الآية الأولى من كل سورة. لذلك فهذا دأب بعض الناس، وهو ما كان عليه المصلح الموعود رضي الله عنه، أنهم لا يقرؤون البسملة إذا قرأوا الآية من وسط السورة. أما أنا فأبدأ بالتعوذ ثم أتبعها بالبسملة، وأفعل ذلك لأنني أرى بعدم جوازها، بل هو مستحسن من أجل البركة، لأن النبي صلى الله عليه وسلم أمرنا بقراءة البسملة عند بداية كل عمل. لا بد من قراءتها في بداية كل سورة لأنها جزء من السورة نفسها، ولكن لو قرأت عند بداية كل عمل فليس هو تصرف غير مشروع. لذلك فإنني أقرأها للبركة حتى ولو قرأت الآية من وسط السورة، ولكن ليس ذلك إشارة إلى البسملة التي تكون في بداية السورة، بل لا ضير عندي في قراءة البسملة عند بداية كل عمل. على أي حال، لو قرأت هذه الآية بعد التعوذ مباشرة لكان صحيحا، وهو ما يدأب عليه علماء المسلمين من شتى الفرق، أنهم إذا قرأوا آية من وسط السورة فلا يقرؤون البسملة. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما. और ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما، أي لا تعطوا السفهاء تلك الأموال التي جعلها الله تعالى سندا لكم، وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. इस आयत करीमा के बाद जो मैंने अभी आपके सामने रखी थी, जहाँ महर का जिक्र है, هذه هي الآية السادسة التي جاءت بعد الآية الكريمة التي شرحتها لكم والتي تناولت ذكر المهر. لقد اتخذت من هذه الآية مفاهيم عجيبة، منها ما هو مضحك جدا، وإن عزوه إلى القرآن الكريم وإلى النبي صلى الله عليه وسلم إساءة بالغة. ولكن الفقهاء قد أثاروا بحوثا كثيرة وفهموا خطأ، إذ ظنوا أن المراد من السفهاء هنا النساء. يقولون بما أن الحديث في هذا السياق يجري عن إعطائهن أموال النكاح أي المهور، لذلك جاء الأمر بعدم إعطائها للنساء اللواتي هن من عداد السفهاء.
بعض الفقهاء يستنتجون ذلك وبعضهم يذكرون هذا الموضوع كالمعنى العام، ولكن بعض الفقهاء والمفسرين قالوا إنه لا معنى للسفهاء هنا إلا النساء، في حين أنه موقف غير سليم، بل ليس لهذا المعنى علاقة بالموضوع المذكور في هذه الآية. ففي الآيات السابقة قد أكد على أن المهر من حق المرأة، وألزم الرجال إعطاء هذا الحق المرأة لأنه ليس مالهم بل هو مالها، وهي حرة في أن ترد من ذلك المال شيئا إلى زوجها بطيب نفس أو أن تحتفظ لنفسها بكل المهر. بعد ذكر كل هذه التفاصيل ليس من المعقول أن توصف النساء بالسفهاء ويسترد جميع هذه الأموال منهن، إنه يخالف عظمة القرآن. وإذا اعتبرنا مثل هذا القول من كلام الله لا يمكن أن يؤمن أحد بهذا الإله الذي يتكلم بكلام متعارض ينفي بعضه بعضا والعياذ بالله. بل الحق أنه ليس المعنى المراد هنا، بل يوضح الضمير في أموالكم أن الموضوع مختلف. في الآيات السابقة كان الحديث عن أموال النساء التي وعدتم بأدائها لهن فصار ذلك حقهن، أما في هذه الآية فالخطاب إلى المجتمع، والبحث يدور حول أموال اليتامى التي ذكرت من قبل، ثم ذكر الموضوع نفسه هنا مرة أخرى. وقيل إن الملكية نوعان، فردية واجتماعية، وكل ملكية فردية من جهة واجتماعية من جهة أخرى. وللمجتمع والشعب حق في التدخل والتصرف إلى حد ما في جميع أنواع النظم الاقتصادية التي تخدم الشعب بشكل عام، وبهذا المبدأ نفسه تفرض الضرائب، ومن ثم تعمل هذه النظم الاقتصادية بنجاح في العالم. فملكية الأشياء والأموال فردية من ناحية واجتماعية من ناحية أخرى. قال تعالى هنا: عندما نقول لكم أن تؤتوا اليتامى أموالهم وأن تؤدوا إليهم حقوقهم ولا تأكلوها، أو عندما نقول لكم أن تؤدوا حقوق النساء، فهذا الأمر عام بأن تعطوا كل ذي حق حقه، وليس المراد منه أن هذا الأمر يشمل أولئك الذين لا يملكون كفاءة ذهنية للتصرف الصحيح بأموالهم وحقوقهم. فلو سلمتموهم أموالهم فإن ذلك ينافي المصالح الشخصية لهم، كما أنه يخالف المصالح الاجتماعية أيضا، لأنه قد يؤدي إلى تدمير اقتصاد الأمة. مثلا هناك احتمال كبير في المجتمعات لأن يكثر عدد اليتامى، فلو سلم هؤلاء اليتامى الصغار الأموال فقد يخدعهم الناس وينهبون أموالهم، فيحدث ذلك فوضى في نظام الاقتصاد القومي، وكأن الأموال سلمت للسفهاء والمجانين. ولما نهبت منهم تلك الأموال أدى ذلك إلى القضاء على الأمانة في المجتمع، ولا يتم الحفاظ على أموال الأمة. هذا هو الموضوع المذكور فيه: ولا تؤتوا السفهاء أموالكم. لا يمكن أن يقال لكم عن الأموال التي تمتلكونها أن تسلموها للسفهاء، بل عندما تؤتون السفهاء مالا فستؤتون ما هو ملكهم. فهذا هو الكلام اللطيف جدا حيث قيل أموالكم، لأنكم جعلتم أمناء عليها، فلكم أيضا حق في التصرف بها، وتقع على عاتقكم مسؤولية ولا بد من أداء هذه المسؤولية. إن القرآن الكريم له الكتاب السماوي الوحيد الذي يقدم الفكرة عن نظام الوصاية، Court of Ward، जिसने कोर्ट ऑफ वार्ड का निज़ाम पेश किया है। हो सकता है गैर दूसरे मज़ाहिब में भी हो, मेरे इल्म में नहीं, मगर कोर्ट ऑफ वार्ड का तस्वुर ये قد يكون ذلك في كتب الأديان الأخرى إلا أنني لم أعلم به. وهذه الآية التي نحن بصدد تفسيرها تقدم فكرة عن نظام الوصاية، وهو أنه لو كان هناك بعض الناس الذين لا يتحلون بكفاءة للتصرف بأموالهم، كما أن هناك بعض الأطفال الذين لا يستطيعون الحفاظ على حقوقهم، ففي هذه الحالة من واجب المجتمع كله ألا يسلم لهم أموالهم التي يستحقونها، بل تبقى هذه الأموال أمانة عند المجتمع. هذا هو معنى أموالكم، أي إنها أموالكم أصلا، إلا أنها أمانة عندكم، ولأجل ذلك أطلق عليها أموالكم. فقال تعالى: ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما، في حين أن هذه الأموال جعلت قياما لأصحابها وذريعة لسد حاجاتهم، ولكن قيل هنا قياما لكم، ومعناه إن لم يؤدي المجتمع مسؤوليته بخصوص الأمور المالية فإنه يتضرر ويؤدي إلى القضاء على اقتصاده. अगर माली तसर्रुफात के मामले में अपनी जिम्मेदारी अदा नहीं करेगी तो
सोसाइटी को नुकसान पहुंचेगा और उनकी इक़्तिसादियात तबाह होंगी। वर्ज़ुक़ूहुम फ़ीहा वक्सूहुम वक़ूलू लहुम क़ौलन मरूफ़ा। أي يجب أن تتولوا أنتم تأمين طعامهم وكسوتهم، ويجب أن تفهموهم بكل ود ولين أنها أموالكم ونحن نتولى الإنفاق عليكم، إلا أنه لا يسعنا الآن أن نؤديها إليكم. कि तुम्हारी चीज़ तुम्हें लिए हम खर्च कर रहे हैं, लेकिन तुम्हारे तसव्वुर में इस वक्त ये नहीं दे सकते, तसर्रुफ में नहीं दे सकते। इसके मान والآية التي تليها تقول: वह वक़्तुल यतामा हत्ता इज़ा बलगुन निकाह, यतामा के इम्तिहान लेते रहो। وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم. سورة النساء الآية 7. كشفت هذه الآية الغموض حول أموالكم الواردة في الآية السابقة، حيث ذكر فيها أنها ليست أموالكم بمعنى أنكم صرتم تملكونها، بل هي ملك أولئك اليتامى الذين لا يقدرون على التصرف الصحيح بها قبل بلوغهم سن الرشد. وسنتكلم عن هذا الموضوع أكثر عند تفسير هذه الآية. نعود إلى الآية السابقة، وهناك مفهوم آخر تنطوي عليه هذه الآية، وأنتم كمجتمع مسؤولون عن كفالة هؤلاء اليتامى الذين لا يملكون أموالا بل هم فقراء معوزون. وعليه فقال تعالى: ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما. سورة النساء الآية 6. जो गरीब भी हों, तुम बहैसियत कौम उनके कफील हो, तुम पर जिम्मेदारी आयद होती है कि उनकी देखभाल करो। चुनाचे फरमाया है अल्लती जाल अल्लाह वला तुतु सफ़हा अम्वालकुम अल्लती जाल अल्लाह लकुम क़ियामन। ऐसे लोग जो कम उम्र की वजह से बेवकूफ़ हों या أي أولئك الذين هم يعتبرون سفهاء لصغر سنهم أو لأي سبب آخر، والذين لم يبق عندهم شيء لسبب فقرهم أو سفاهتهم. ولقد رأينا أمثال هؤلاء الذين لا يقدرون على كسب شيء في المجتمع، فلقد أوصى الله تعالى عنهم بعدم إعطائهم أموالكم، لأن ذلك سوف يضر بالمجتمع ويضر بهم أيضا. فالحل هو أن تهتموا بهم وتكسوهم وتطعموهم. هذه المعاني الواسعة مشمولة في الآية، وإن كان الفقهاء السابقون لم يذكروها، إلا أن مسؤولية كفالة اليتامى تقع على جماعة المسلمين بشكل عام. मगर यतामा की अमूमी कफालत जमात मुस्लिमीन पर है, और इसमें एक ज़र्रा भी शक नहीं कि वो जिम्मेदार हैं खुसूसियत से यतामा की कफालत के। ولا شك في أن المجتمع مسؤول عنهم. وعندما ألقى النبي صلى الله عليه وسلم هذه المسؤولية على عاتق أمته، فقد استخدم كلمة الكفالة نفسها، حيث قال: أنا وكافل اليتيم كهاتين. और हमने देखा है कि बाज़ सुफ़हा जो मजबूर हैं, जिनके पास कुछ भी नहीं, जब उनको पैसे दिए जाएं। فلو قلنا إن الآية تتحدث عن موضوع الكفالة، فإن ذلك يقضي على جميع القضايا الأخرى. ولقد رأينا أن بعض السفهاء المعوزين الذين لا يملكون شيئا إذا أعطي لهم مال أنفقوه في غير محله، وبعضهم ينفقونه فيما لا يجوز، وبعد ذلك يعانون الفاقة كما كانوا. ففي هذه الحالة إلى أي مدى تبقون تعطونهم النقود وتفسدون طبائعهم وأخلاقهم؟ إن واجب المجتمع هو تأمين طعامهم وكسوتهم بالمعروف ومعاملتهم بالرفق واللين. إن وصية التعامل معهم بالرفق هنا في محلها، لأن الله تعالى قال: وأما السائل فلا تنهر، أي أن هؤلاء السفهاء سوف يأتونكم مرة بعد أخرى ويسألونكم أن تسدوا حاجاتهم وتعطوهم مالا لأنهم يريدون أن يعملوا شيئا، فلا تنهروهم في هذه الحالة، بل يجب أن تفهموهم بكل لين. إن مسؤوليتكم تجاههم تقتصر على تأمينكم لهم حاجياتهم المتعلقة بالسكن والطعام واللباس حتى تبرأ ذمتكم أمام الله تعالى. فهذا المعنى الثاني أيضا يتماشى مع المعنى الأول الكامن في الآية. والآن نعود إلى المعنى الأول، وهو الذي ستتناوله الآية التالية أيضا، ولكن قبل التطرق إليها أذكر بحوث الفقهاء والعلماء بخصوص هذه الآية. सुफहा क्या हैं?
सफ़हा यस्फ़हु सफ़हन व सफ़ाहतन व सफ़ाहन का मतलब है من هم السفهاء؟ سفه يسفه سفها وسفاهة وسفاها أي خف وطاش وجهل. दिखाई जहालत का काम किया या अपने अपने سفه نفسه سيرها ورأيه على النهج الخاطئ. किसी चीज के बारे में दूसरे को धोखा दिया यानी सफ़हा फलान का मतलब है उसको وسفه فلان فلانا خدعه في أمر ما. السافه الأحمق. السفيه من يبذر ماله السفيه من يبذر ماله فيما لا ينبغي. माल को नाजायज जगहों पर खर्च कर ले जैसा कि मैंने मिसाल दी थी वैसे सफी हैं. وهو كما ضربت لكم مثالا للسفهاء الذين يتسولون ويعطيهم الناس رحمة بهم ولكنهم ينفقون تلك النقود فيما لا ينبغي. وكثير من المتسولين يتسولون من أجل تعاطي المخدرات. لقد ذكر لي أحد الإخوة أنه رأى رجلا فقيرا معوزا جالسا فرق قلبه لحالته وظن أنه جائع لذلك أعطاه 10 شلينات فهرول إلى الحانة المجاورة وأنفقها على شرب الخمر. يقول هذا الأخ: قلت في نفسي إنني قد أعطيته لغرض آخر إلا أنه أنفقها فيما لا ينبغي ولا يجوز. فمعنى السفيه أي أنفق فيما لا ينبغي ولا يجوز. وتتطابق هذه المعاني مع مفهوم الآية. هناك معان لغوية كثيرة ذكرت في سياق هذه الآية منها قياما. قام أي وقف واستوى على قدميه. وقام بالعمل أي سواه وأنجزه. قام الحق أي ظهر. قام على الأمر دام وثبت. قام الحق किसी ने हक को जाहिर किया. कामा अलल अम्रे दामा व सबता किसी काम पर साबित रहा कायम रहा. कावमहु फी हाजतिन قاومه في حاجة قام معه فيها. كل هذه المعاني تدخل في قام. القوام العدل. ये सारे माने कामा के अंदर पाए जाते हैं. अल-क़वाम अल-अदल इंसाफ से काम लेना. उक्सूहुम के तर्जुमों में ये बयान किया असल तो लिबास से है किस्वा. وجاء في روح المعاني أكسوهم أنها من الكسوة أي اللباس. ويقال اكتست الأرض بالنبات أي تغطت به. ويقال في لغتنا الأردية أيضا ما شابه ذلك وهو تعبير شائع في كل لغة. ليست هذه المعاني الحرفية تتعلق بمفهوم الآية هنا بل مفهوم الكساء هو الثوب والثوب هو ما يستتر ويتحلى به. यहाँ उसका ताल्लुक नहीं है इस आयत में. الثوب يستتر به ويتحلى أي هو اللباس الذي يغطي ويكون موجب الزينة أيضا. इन मानों का सिर्फ यहाँ तक इतलाक होगा उस आयत में कि उनको फटे पुराने कपड़े न पहनाओ. وهذه المعاني التي تنطبق هنا في هذه الآية وهي ألا تكسوا هؤلاء الفقراء كسوة بالية وقديمة لأن الأرض عندما تكتسي بالنبات تصبح جميلة فيجب أن تكسوهم بما يبدو جميلا عليهم أيضا. فلا تظنوا أنكم أديتم واجبكم بإعطائكم إياهم بعض الثياب الرثة البالية. وورد في الجزء الثاني من تفسير فتح البيان أن سبب نزول هذه الآية وهو مروي عن الحضرمي أن أحدا تعرض لآلام وأوجاع فسلم أمواله لزوجته فأنفقت فيما لا ينبغي فأنزل الله تعالى هذه الآية. فمن يبحث عن أسباب النزول فإنه يحصر معانيها الواسعة في هذا السبب المحدود جدا. أما فيما يتعلق بالسفهاء فقد أبدى بعض المفسرين تجاه سلوكا سفيها جدا بل هو ظلم وجور بالقرآن الكريم والرسول صلى الله عليه وسلم. ظلم है कुरान करीम से सख्त नाइंसाफ़ी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सख्त नाइंसाफ़ी. इस आयत के पेश नज़र बाज़ मुफस्सिरीन ने और मैं तफसीर रूहुल मानी जुज़ 4 सफ़ा 202 से ये इबारत पढ़ के وأقرأ الآن ما ورد في الجزء الرابع من تفسير روح المعاني.
في الصفحة 202 حيث ذكر أن المراد من السفهاء النساء، وكأن القرآن الكريم يعتبر المرأة سفيهة. لو سلمنا بهذا الموقف والعياذ بالله لنسفنا بذلك جميع البحوث المتعلقة بأداء المهر من إيتاء حقوق المرأة وتسريحها بإحسان وإعطائها أكثر من حقها. أما ما ذكر هنا فهو ألا تعطوا السفهاء الأموال ولكن أطعموهم واكسوهم. ولكن بعض الظالمين يعاملون زوجاتهم هذه المعاملة نفسها، فلا يعطونهم شيئا ويتولون مهمة شراء حاجيات البيت، لدرجة أنهم يقومون بشراء ما يلزم النساء من ملابس وغيرها أيضا، قائلين نحن نقضي جميع حاجاتكن. فليست هؤلاء النساء من السفهاء، بل رجالهن هم السفهاء، لأن الواجب هو إكرامها والسماح لها بشراء حاجياتها. ولكن لو حققتم في الأمر لوجدتم أن مثل هؤلاء الرجال لا يؤدون المهر أيضا، فلو أدوا لها مهرها لعاشت بكرامة. فلا يمكن أن تطلق كلمة السفهاء على النساء كما أراد بعض المفسرين إطلاقها عليهن، إلا أنها حتما تنطبق على أولئك الرجال الذين يعرضون الإسلام بتصرفهم المذكور للسخرية. أول ورود لكلمة السفهاء في القرآن الكريم في بداية سورة البقرة، ومن يقرأ هذا السياق يعرف تماما من هم السفهاء. إنهم الذين يتخذون موقف السفهاء في مجال الدين، ويصطبغون بصبغة المنافقين، ويعتبرون المسلمين من السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. يقول الله تعالى إنهم هم السفهاء، فقد ذكر السفهاء في هذه الآية من سورة البقرة بالمعنى العام المعروف لهذه الكلمة، ولم يذكروا بمعنى السفيهة البتة، وهذه الآية عامة. أما آية ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما فتذكر موضوعا عميقا آخر كما شرحته لكم. إنه لموضوع عظيم الشأن وواسع التأثير حول اقتصاد المجتمع. لقد حصر هذا الموضوع في نطاق ضيق جدا، كما شن من خلاله هجمة على النساء ظلما، حيث وضعت أحاديث كثيرة تشهد على نفسها أنها كاذبة، ولا يمكن أن يكون النبي صلى الله عليه وسلم قائلها. ومع ذلك كله فإنها وجدت طريقها إلى كتب التفسير. وبما أن تركيز بعض الناس لا يكون إلا على اسم الراوي، فإذا وجدوا أن الرواية منسوبة إلى راو معين أفتوا بصدقها، وهو طريق خاطئ جدا، إذ بذلك يمكن أن تقبل كل رواية وإن تعارضت مع سيرة محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم، وذلك لأن شخصية سيدنا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم منزهة عن كل نوع من الشك والريب، وكما ورد عن القرآن الكريم لا ريب فيه، كذلك لا يمكن أن نقبل أي أمر يثير شكوكا حول السلوك القرآني، وذلك لأن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم كان سلوكا حيا للقرآن الكريم، وكأن القرآن قد تجسد في صورة محمد صلى الله عليه وسلم، وعليه فإن شخصيته صلى الله عليه وسلم أيضا منزهة عن كل ريب، وكل ريب يعزى إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم كاذب لا محالة. والآن أقرأ عليكم أحد هذه الأحاديث الذي ليس هو إلا حكاية نسجها أحد المتأخرين، وكانت أذهان بعض الناس فاسدة، فكانوا ينسجون الروايات وينسبونها إلى النبي صلى الله عليه وسلم، في حين أنه اسم كبير، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قد قال: من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده في النار. وأخطأ المفسرون عندما ركزوا على سند الرواية والتأكد من صحتها، ولم يفكروا في مضمونها ودرايتها. وإليكم مثاله. هذه رواية، وهي رواية خيالية موضوعة، عن أنس بن مالك أنه قال: جاءت امرأة سوداء
لم يذكر اسمها حتى لا يكتشف حالها، لأنه إذا ذكر اسم إحدى المسلمات المعروفات علم فورا أنه لا يمكن لإحداهن أن تقول مثل هذا القول. ثم المشهد الذي صور في هذه الرواية هو أيضا مخيف جدا، وكأن جنية نزلت من مكان ما. جاءت امرأة سوداء جرية المنطق ذات ملح إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت: بأبي أنت وأمي يا رسول الله، قل فينا خيرا مرة واحدة. هذا هو مدى الإخلاص الذي كانت تتحلى به، فإنه بلغني أنك تقول فينا كل شر. هل يمكن لأي صحابية مسلمة تمتن كل ذرة من كيانها لأيادي النبي صلى الله عليه وسلم الذي وهبهن حياة جديدة وحقوقا جديدة أن تقول مثل هذا الكلام؟ بل عند قراءة مثل هذه الجملة كان ينبغي رمي هذه الرواية في سلة المهملات، لأنه ليس بحديث. وانظروا إلى إساءتها إلى النبي صلى الله عليه وسلم، حيث تقول من جانب: بأبي أنت وأمي، ومن جانب آخر تقول: قل فينا خيرا مرة واحدة، فإنه بلغني أنك تقول فينا كل شر. هل هذا الحديث مقبول عندكم؟ هذه الرواية موجودة في تفسير روح المعاني. जो हवाला है तफसीर रूहुल मानी में दाखिल हुई है। आपने फरमाया, मैंने आप औरतों के बारे में कौन सी बात की? قال صلى الله عليه وسلم: أي شيء قلت فيكن. لاحظوا هذا الأسلوب البياني المنسوب إلى النبي صلى الله عليه وسلم. قالت: سميتنا السفهاء، فقال: الله تعالى سماكن السفهاء في كتابه. لقد وضعوا هذه الرواية لتقوية هذا الاستدلال ولدعم موقفهم النابع عن الجهل والمنافي لمضامين القرآن. وبعد هذا الرد انتهى الموضوع، حيث قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى قد سماكن السفهاء، فلا أستطيع فعل شيء تجاه هذا الأمر. إلا أنها لم تتوقف، بل قالت: وسميتنا النواقص. استمعوا الآن إلى الرد. يبدو أن الجزء الأول من هذا الرد معقول، ثم تبدأ مرة أخرى حكاية افتراضية، مما يدل على أن الجزء الأول أيضا مخترع. فقال لها النبي صلى الله عليه وسلم: كفى نقصانا أن تدعنا من كل شهر 5 أيام لا تصلين فيها. नक्स के लिए यही काफ़ी है कि हर माह तुम 5 दिन के लिए नमाजें छोड़ देती हो। 5 दिन का मुराद है हैज जितनी देर भी रहे। क्या किसी औरत के लिए काफ़ी नहीं? लेकिन أي أيام حيض المرأة سواء كانت 5 أم أكثر. ثم قال: إن هذه الأمور تدل على نقص المرأة، ولكن لماذا نسيتن الأمور الأخرى الحسنة لكن؟ وهي: أما يكفي إحداكن أنها إذا حملت كان لها كأجر المرابط في سبيل الله تعالى؟ औरत जो हमल उठाती है वो खुदा की राह में जहाद करने वाला अजर पाती है। अगला हिस्सा ये है, जब वो बच्चा जानती है وإذا وضعت كانت كالمشتحط في دمه في سبيل الله تعالى. लिथले हुए वो जख्मी का सवाब मिलता है उसको, जो बिस्मिल खुदा की राह में जख्मी होता है। हर बच्चा जानने पर वो इतनी शहादत का मकाम पा जाती है। जब बच्चे को दूध पिलाती है फिर क्या होता है? فإذا أرضعت كان لها بكل جرعة كعتق رقبة من ولد إسماعيل. فكروا الآن، هل يمكن أن يكون ذلك كلام النبي صلى الله عليه وسلم؟ إنا لله وإنا إليه راجعون. هذا هو مبلغ علم هؤلاء العلماء الذين كثر عددهم في العالم وراحوا يصدرون فتاوى عجيبة غريبة. إنهم يقرؤون مثل هذه الكتب، وبما أنه لا عقل لهم فيتهافتون على مثل هذه الأمور، كما يضع العميان أيديهم في أيدي بعضهم ولا يدرون أنهم متوجهون نحو الحفر السحيقة. मान सकता है आदमी कि हर घूंट जो पिलाती है वो उतने गुलाम आजाद हो रहे हैं। فإنهم يقعون في مثل هذه المهاوي، وفي النهاية يجرون الأمة كلها إلى تلك المهاوي نفسها.
هل يمكن لأحد بعد سماع هذه الأقوال أن يؤمن بأن رقابا من ولد إسماعيل تعتق لقاء كل جرعة أرضعت المرأة ولدها؟ وكأنه لا قيمة لرقاب عامة الناس، إذ إن عتق رقبة من ولد إسماعيل عمل عظيم. فإذا سهرت كان لها بكل سهرة تسهرها كعتق رقبة من ولد إسماعيل. والآن يمكنكم إجراء المقارنة بين الحقيقة وبين ما ذكر. إن لم ترضع المرأة ولدها فإنها تواجه مصيبة كبيرة، لأنه عند امتلاء ثدييها يتحولان إلى دملين مؤلمين. فعندما يرضع الطفل من أمه فإنه يحسن إليها من ناحية، إلا أن الرواية تقول أن كل جرعة ترضعها المرأة أو كل سهرة تسهرها تساوي عتق رقبة من ولد إسماعيل. ولكن كل ذلك مشروط بشرط، وذلك للمؤمنات الخاشعات الصابرات التي لا يكفرن العشير. وهكذا قد ربطوا النساء بالسلاسل التي نسبوها إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، إلا أنها سلاسلهم التي ألبسوها النساء. अब्बास और इब्ने मसूद की रिवायत इसी तफसीर रूहुल महानी में, यही है ना रूहुल महानी जिसका हवाला पेश किया था। हाँ यही, इसमें ये रवायत भी है। من هم السفهاء؟ هناك رواية ابن عباس وابن مسعود رضي الله عنهم في تفسير روح المعاني، فقد ورد في هذه الرواية أيضا أن المراد من السفهاء الأطفال والنساء، أي ليس النساء من السفهاء فقط بل الأطفال أيضا. أما الإمام الرازي فقد قبل هذا الأمر بشرط، حيث قال يمكن أن ينضم الأطفال أيضا إلى هذه القائمة، إلا أن المراد من السفهاء هنا هم الذين لا يقدرون على التصرف الصحيح ولا يستطيعون التفريق بين ما ينفعهم وبين ما يضرهم ويسبب لهم الخسائر. كل هؤلاء يندرجون تحت كلمة السفهاء الواردة في هذه الآية. अब एक रवायत में लिखा है कि यकीनन औरतें सुफहा में दाखिल हैं। ورد في إحدى الروايات إن النساء يدخلن في السفهاء يقينا، وذلك لأن ذكر النساء قد سبق هذه الآية، لذلك فإنهن أيضا المراد من هذه الآية. يقول أبو موسى: ثلاثة لا تقبل دعوتهم، رجل كانت له امرأة سيئة الخلق فلم يطلقها. هذا شهر رمضان، شهر استجابة الأدعية، وبناء على هذه الرواية يجب أن يتفقد كل واحد بيته، إذ تقول هذه الرواية أن من كانت له زوجة سيئة الخلق ومع ذلك لم يطلقها فإن الله تعالى لا يستجيب دعاءه مهما كان عدد شهور رمضان التي قضاها في العبادة. ورجل أعطى ماله سفيها، وقد قال تعالى: ولا تؤتوا السفهاء أموالكم. فبما أن كل امرأة سفيهة، لذلك فمن أعطى السفيه مالا فلا يستجاب دعاؤه. ورجل كان له على رجل دين فلم يشهد عليه. والآن معظمكم الذين تجلسون أمامي قد استدانوا وسددوا بدون أن يشهدوا على ذلك، وبناء على هذه الرواية لن تقبل دعوتكم. ولكن الذين لم يقرضوا أحدا قط فلعل دعاءهم يستجاب لأنهم لم يذكروا في هذه الرواية. حضرت ابن محيدين ابن عربي जैसा कि सूफियाना मिजाज था वो أما الشيخ محي الدين بن عربي فكان صوفيا، لذلك قال المراد من المال في هذه الآية المذكورة حقائق المعرفة الإلهية، ولكن هذه المعاني الصوفية ليست هي المراد في المعاملات اليومية. وأما المراجع الأخرى فهي تتناول المفاهيم نفسها التي ذكرتها، حيث ذكروا المعاني الخاطئة لكلمة السفيه، وهناك تفاسير عجيبة غريبة لا يفهم منها شيء معقول، لدرجة أن طبع الإنسان يعاف قراءتها. باقي तो सब वही सफ़ी के लफ्ज़ का गलत इस्तेमाल और जो खुदा ने हक दिया दूसरे हाथ से उसे गोया वापस ले लिया सफ़ी कह के।
अजीब व गरीब की तस्वीरें की हुई हैं, समझ ही कुछ नहीं आती, दिमाग में ना जाता है आदमी का पढ़ पढ़ के। तफसीर कासमी में लिखा है कि ورد في تفسير الكافي عن ابن عباس رضي الله عنهما: لقد جعلوا ابن عباس رضي الله عنهما عرضة لروايتهم، حيث يذكرون رواية منسوبة إلى ابن عباس رضي الله عنهما في التفاسير ويقصدون أن الأمر قد انتهى الآن. أما في الأحاديث فيكتفون بذكر أبي هريرة رضي الله عنه. सबसे अहम हिस्सा ज़रूरी ये है कि कुरान और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की कसौटी पर अगर कोई हदीस पूरी उतरती है तो रवायत। وفي كثير من الأحيان يكتمل الحديث من خلال الروايات المنسوبة إليهما، إلا أن الأهم هو أن يفحصوا جميع هذه الروايات والأحاديث على محك القرآن وسنة محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلو كانت الرواية متوافقة مع هذا المحك فستقبل لأنه قد استحال كذبها، ولكن لو كانت منافية لذلك المحك فلو بلغ عددها 1000 فلن تقبل. وهنا لا أقصد آراء الناس عن القرآن الكريم، بل أقصد النهج القرآني الواضح والقطعي وبياناته، والسنة النبوية الواضحة البينة. لاحظوا الآن مثال تلك الروايات التي لا ينظر إلى مضمونها أحد، بل يتأثرون كثيرا بأسماء رواتها ويتخذون بناء عليها مواقف مختلفة. يروى عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال في قوله تعالى: ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما، سورة النساء الآية 6، وذلك أن تؤتيها زوجتك أو ابنتك ثم ترجو أن تردها عليك إحداهما، فلن يتأتى ذلك لأنكم إذا أعطيتموهما من أموالكم شيئا فلن تعود إليكم مرة أخرى. وكأنه قيل: لا تؤتوا زوجاتكم ولا بناتكم شيئا. من أين جاء مثل هذه الرواية؟ كان الرسول صلى الله عليه وسلم يؤكد على الإحسان إلى النساء والأولاد، لدرجة نجد بعض الأمثلة في حياته أن شخصا قدم جل ماله في سبيل الله، إلا أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يقبل، بل سأله: ماذا تركت لأهلك وأولادك؟ كان النبي صلى الله عليه وسلم مثالا أعلى في رعاية الأهل والأولاد، لذلك قال: خيركم لأهلي وأنا خيركم لأهلي والباقي غدا إن شاء الله. كنت أنوي قراءة مقتبس من كلام المسيح الموعود عليه السلام، إلا أنني سأقدمه غدا مع بقية الموضوع. السلام عليكم ورحمة الله.